السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. البنات اليوم جيتكم بواحد الوصفه خفيفه. جبري ربي كاع اللي عندهم ذراري ومام هما الكبار يسحقوها. هذا الوصفه تاع السعله. انا عارفين باللي في هذا الوقت اللي راهو بروده سخانه بروده سخانه. يتبدل الوقت وسورتو بور لي بيبي ولي زونفون يمرضوا مساكن. الوغ هذه هي وصفه واش نقول لكم جباره هايله للسعله ضربه واحده. واش نسحقوا اللفت هذا المدوره دو بريفيرونس، ونسحقوا السكر ونسحقوا باللارا ولا هكا عفسه فيها طيوه. انا كان عندي هذا الشوب على يدي درتو بغطيتو باسكو نخلو اللفت لداخل. الوغ وباطاكا صغيره دو بريفيرونس كون تاع الزجاج باش نديرو فيها خاطر حيخرج لنا واحد امتي سيرو هكذايا نحطوه في البليوره هذيك. بون الحاجه الاولى اللي نديروها نقسموا اللفت تاعنا، نحيو لها الشابو هذاك تاعها. بون نحيو هذوك العروف تاعها، نحيو الشابو الفوقاني ومن بعد نسيو نخويوها من الداخل. علاه هذا اللفت الفيولي مليحه؟ باسكو من بكري نعرفوا بلي اللفت هذه دواء خير من هذيك الطويله. بون تقدروا ديروا بطويله بصح دو بريفيرونس هذه تعطينا واحد النتيجه ضربه واحده. فوالا نخويوها كاع من الداخل. هي دو بريفيرونس تخويوها بهذيك الخوايه. انا يعني خويتها بالموس نورمال، وهذاك الداخلاني ما ترموش باسكو ثاني رايحين نستعملوه. نخويوها كاع هكا من الداخل عفوا، ونحطوها داخل هذاك الطاس هكذايا. فوالا شوفوا كيفاش تخوات كاع من الداخل. كي نكملوا نخويوها نعمروا كاع بالسكر. نعمروا اللفت تاعنا كاع هكذايا بالسكر، سكر نورمال قد ما ترفد اللفت. كاين لفت كبيره وكاين لفت صغيره سا ديبون. ونعاودوا نغلقوها بهذاك الشابو تاعنا اللي حطيته دو كوتي. فوالا هكذايا. من بعد نحط هذوك الزوائد اللي نحيتهم تو على الحبه تاع اللفت تاعنا. هذوك يزيدوا يطرقوا لي الماء وانا نسحق الماء تاع اللفت. كي يتخلط مع داك السيرو يولي لي مع السكر عفوا يولي لي ان سيرو. نغطي الطاس تاعي ونخليه 24 اور يعني ليله كامله. فوالا البنات مور اللي خليته ليله كامله شوفوا كيفاش كيبات. شوفوا كيفاش تلق هذاك الماء تاعو كي تخلط لي مع السكر ولا لي كوم سيرو. فوالا نفرغوا كاع في هذيك في لابواط تاعي بالمغرفه. انا من الاول درت بالمغرفه من بعد كملت فرغته ديريكتومون في لابواط. فوالا ولا غير ضربه واحده للسعله يعني باغ اكسبيريونس كلي تجربه انا جربتها مع وليدي في عمره 11 موا. ضربه واحده فريمون تطولوا الصباح وفي الليل. الصباح كينوض وفي الليل ثاني. شوفوا السيرو اللي تطلقوا. هنا عندي حبه شويه كبيره على بها تلقت لي شويه بزياده باسكو سينو ما درت السكر بزياده. سينو كي ديروا حبه صغيره تعطيكم غير بشويه وديروه في الفريجيدير وخرجوه واحد 10 مينوت ولا قبل ما تستعملوه صاري له كي لونتيبيوتيك. طبيعي ما تخافوش كاع منه هايل وكبار وصغار ماشي غير لي زونفون. حنا بركا عارفين لي بيبي سونسيبل كيف فيه. فوالا هذه هي حبيباتي ان شاء الله تكون نفعتكم الوصفه. جربوها ما تندموش. تهلاو بزاف بزاف في روحكم. باي باي.